السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا قبل لا نبدا الفيديو اريد من عندكم ان تضغطون على الزر الاحمر والجرس. اريد من عندكم من تطلع عندكم بيضة يعني انتم اشتركتوا ويانا. لا تنسون الاشتراك بالقناة قبل كل شيء، واريد من عندكم تشتركون بالقناة توصلونا الى 400,000 قبل رمضان. اذا حبيتوا طبعا سووا هاشتاج، هذا الهاشتاج راح يطلع لكم هنا. طبعا قبل كل شيء، قبل لا لكم الهدية، احبكم وتحبوني دائما انتظروني. شباب اريد من عندكم ان تساعدونا، لان احنا كانت قناتنا ما تكرر والحمد لله والشكر رجعت ورجعوا مشتركين اكثر. حتى راح اراويكم الهدية اللي جتني من صديقي، وراح اقول لكم من هو، راح اراويكم اياها واقول لكم من هو. وشكرا لكم هديات جتني هواي، شكرا لكم ما قصرتوا. يعني اقول لكم هيك انتم قلبي. وقف الفيديو اشترك. شكرا لك. يلا احنا يلا. And I'm never gonna stop the puffin', not for nothing. The block they need me, the streets they need me, the clubs. تعال حدوري بالله، وقف هناك نشوف يا طولية لو انت لانك هي اطول من حدوري. تتوقعون شنو على الهدية؟ هاي جثة، اكو واحد مات وجابوا لي اياه والحمد لله والشكر هسه حصلت عليه، راح ادفنه. يلا تحبون تشوفون الهدية؟ هسه جبنا سكينة. لا يا زمن، خلينا نفتح. شنو هاي؟ هاي هديتك؟ انا اريد لون احمر. كذا كذا. شوف شوف شلون ما حاكي، يعني الدور كله اللي حاكيني بالشارع افلشه. قولوا له على الخير. ما الله عليك. طبعا هاي راح اسوي بها فيلم جديد ان شاء الله قريبا. راح اسوي فيلم كامل 10 دقائق. شكرا حبيبي. طبعا هاي صورته. حتذكر لكم الاسم بالاخير. هاي صورته. حلوة؟ عليكم الله عجبتكم؟ بالشارع لا حد يحاكيني. الهدية الثانية انور الزرفي. هاي انور الزرفي. فيكم اللي عرفتوها. شنو لعب هذا؟ كمان زعاطير. هذا سلبوح، هذا سلبوح لون اسود. خلينا نبدا بالهدية. هاي الهدية. هاي السنارة. وان شاء الله راح اسوي بها فيلم. شكرا لك محمد حبيب بارون المدريدي. شكرا لك وما قصرت ويانا. اي كمشنا حدوني. شكرا لك محمد. راح نسوي طبعا بهن افلام اثنين. لا فيلم تقدرون تسوون هاي لو هاي. يلا اختار، هاي رقم 1 وهاي رقم 2. يا فيلم تردون من عندنا نسوي. ولا تنسون، شكرا لكم شباب على المتابعة. اذا عجبكم المقطع اضغط اشتراك بالقناة، وشكرا لكم ما قصرتوا، وان شاء الله راح تدعمونا. احبكم وتحبوني ودائما انتظروني. باي باي. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم سيف البدر من قناة يومين شباب العراق. طبعا شباب للاسف بترجع قناتنا، بنحاول نرجعها وان شاء الله ترجع. سوينا قناة ثانية وما قصروا الوليد انور الزرفي ومصطفى ستار وبوالة وساعدونا، وحنخلون رابط القناة الثانية مالتنا بالوصف. ما واصلكم شباب، روحوا اشتركوا بيها وساعدونا وقفوا ويانا. تحياتي لكم. من ما تروح بالقناة. من لولي.